من كيران والله العظيم الى داكشي اللي حامل فوق الظهر ديالك ربما الجبال تبكي عليه. فكفى تمثيلا وكفى. سير بكي، نهار بكيتي راه بكيتي باش تاخذ 7 المليون راك خديتيها صافي. ما تجيش تبكي على اطفال فلسطين. علاش غتبكي على اطفال فلسطين؟ انت طبعتي وتجي دابا تقول لي اطفال فلسطين، خارج كتقول لهم التطبيع خطا وحنايا واخا وقع على تطبيع قلوبنا ما كانش معاه. اذا انتم ناس منافقين. النبي صلى الله عليه وسلم وصف المنافق: اذا حدث كذب، واذا اؤتمن خان، واذا وعد اخلف. انت اؤتمنت على اصوات المغاربه، اول حاجة درتيها قلتي للمفسدين عفى الله عما سلف، خرجتي للمغاربة على صندوق ديال التقاعد، على صندوق ديال المقاصه، حررتي الاثمنه ديال البنزين اللي هي سبب في هذه المصائب دابا ديال الغلا، لان هذه الحكومة bien sûr كتحجج كتقول الحكومة الاخرى اللي حررها. فانت هاد المصائب كلها درتيها للمغاربة. هو ثمن les voitures، عباد الله، les voitures اللي في اكثر من 20 عام كان واحد القانون ما كتخلصش عليها الضريبه، جيتي انت درتي لها الضريبه. واش واحد عنده طوموبيل عمرها 20 عام هذيك؟